طازاكات. بارك بارك بارك. واش les amis، ça va؟ مرحبا بكم في فيديو جديد، vlog جديد. منين؟ من الموسم ديال الركراكه. اليوم جينا لاكبر موسم ديال الركراكه اللي هو الموسم ديال الحدره. هنا جيت اليوم باش انني نصور لكم الاجواء فيه اليوم وغدا. غنصور لكم اليوم الاجواء وغنصور لكم الاجواء ديال غدا، لانه غدا كطيح الخيمة وكتكون نهاية الموسم حتى العام الجاي ان شاء الله. المهم دابا نمشيو ندخلوا للموسم هنايا، نقربوكم من الاجواء ديال الموسم. Voilà، احنا دابا وسط الموسم. المهم هاد البلاصة هذه هنايا خاوية شويه، هنا فيها غير دوك القشاشه وداكشي. المهم نمشيو نشوفوا البلايص الاخرين اللي غادي يكونوا عامرين بزاف، خصوصا البلايص الرئيسيين. هنا هاد البلاصة هذه جات متزوله شويه. الله يعطيك الخير. مرحبا اخويا، عاد حاج زوير، هذا هو حاج زوير. خويا عبد الرحيم بن يوسف وناس القطريين واحد واحد. أنا شاي، أنا شاي، عدد عايش قريب يا عم يا داري هقال يا يرقى بعلوم كلها يرقى بعلوم يمشي. راح الليل وغرب الجم كل حاجة كبيتو، راح الليل وغرب الجم كل حاجة كبيتو، ويلي وسعدك مول السجال شفتو، وابا وسين الرقيق ودار من تحزيتو. الموسم زوين، اسمعني، الموسم زوين، الفلوس اللي ما كايناش ناقصه عند الناس، هذه هي عيانه شويه. الموسم ناقص شويه، الموسم زوين الحمد لله، كاين لا صداع لا والو. من بين الحوايج اللي لاحظت في هذا الموسم هو منظم. مثلا كتمشي لبلاصه كتلقى فيها القشاشه، كتمشي لبلاصه اخرى كتلقى فيها الحوايج، كل حاجة دايرنا في بلاصتها. المهم هاد البلاصة اللي دخلنا لها دابا فيها الحوايج كما كتشوفوا، هما الحوايج واللعيبات. المهم كاين حوايج، كاين تقليدي، كاين العصري هنا. المهم اللي بغيتي كاين هنا، كاين البال، كاين الجديد، كاين كلشي. يا شكرا ضرب المهم من اشهر الحوايج اللي كاينين في الموسم هي هاد الحلوة هذه ديال الموسم، ولكن ماشي على هاد البلان علاش صورت هاد اللقطه، على قبل واحد الحاجة اخرى اللي هي الحلوة ديال الشوكولاط. اول مرة كنشوف الحلوة ديال الموسم بالشوكولاط هي هذه، ها هي عند هاد السيد هذا. الصراحة ندوقوها نقول لكم واش ناضيه ولا ما ناضياش. يا سيدي قول معايا اش كاين، كانت ما نادياش قولها لي. خل من السوق، والله تنزيد من السوق، اريدك انا ما نزيدش على مثلا. والله تناضيه، والله عنده واحد الحلوة اللي واعرة واعرة بجد. كيف ما قلت لكم اول مرة كنشوف الحلوة ديال الشوكولاط في الموسم. بزاف ديال الناس كيسولوني على بن طالب، يقول لي صور لنا بن طالب، واش بن طالب باقي كيدير الحلوة وداكشي. المهم راه باقي كيدير الحلوة في الموسم. المهم راه عنده الزحام تما، لكن ما لقيتش كيفاش غنصور لكم، ولكن جيت عند الناس اللي خدامين معاهم هنايا. كيف ما كتشوفوا هما الناس اللي خدامين معاه، لانه كيف ما قلت لكم راه عليه الطلب بزاف. شوف تبارك الله شحال ديال الناس خدامين معاه، وهكا باقي الناس بزاف كيطلبوا الحلوة هنا وداكشي. المهم غنصور لكم دابا هنا الناس كيفاش خدامين وديك الطريقة باش كيقطعوا الحلوة وداكشي. اسمع، هادو هما الاجواء الحقيقية ديال الموسم، هما هادو. جميع المواسم دازو زوانين، ولكن الحدود الساعة احسن مواسم تقريبا مشيت لهم هما تفتاشت، مسكاله والحنشه. الحنشه دازت شي حاجة واعرة بالروج، ولا خصوصا في ديك البلاصة ديال الطبوريله. ودابا حتى الحد الصراحة زوين، كيف ما قلت لكم باقي فيه غدا ان شاء الله. غدا نصوروا اليوم الاخير ان شاء الله في الموسم ديال الحد درا. غدا غطيح الخيمة وغادي ينتهي الموسم. لحدود الساعة الاجواء ناضيه، كلشي زوين هنا ان شاء الله. المهم هو مول التخليطه قال لكم مرحبا بكم عنده. هو ان شاء الله 8. صافي، ها هو عطاكم ال localisation، عطاكم البلاصة ديالو، مرحبا بكم عنده. الله يعاونكم. السلام عليكم سيدي بارك الزورق، رحنا تابعين الدور من سيدي علي بوعلي. حتى الدرا. المهم وانت كتسركل في الموسم غتلقى راسك في وسط هاد البلايص هادو ديال الشواء. الصراحة الاجواء هنا ناضيه بالرجوله، كتشم ديك الريحة ديال الشواء وداك الشيء. المهم هنا كاينه بلاصة اللحم وحدها بلاصة الشوايه، الصراحة داك الشيء ناضي، ضروري باش تشم ديك الريحة على الشهية ديالك كتفتح باش انك خصك دير الشوايه. الناس اللي تفرجوا في داك la vidéo كنت درت البحث عن العجل البرازيلي غيكونوا عارفين مزيان هاد البلايص هنا. المهم الله يحفظك، كلشي مزيان، كلشي بخير، الله يحفظك. ضروري تجي الموسم دير الشوايه. واحد الصديق كلشي مزيان، كلشي بخير، الله يحفظك. ها خاصو الدجاجة شي حاجة. تحياتي للخوت. الله يحفظك. شحال هذاك؟ 500 ريال اخويا. الله يسخر، الله يعاونك. المهم كيف ما قلت لكم ضروري الا جيتي هنايا للحد ديال الدرا، ضروري سواء بالموسم سواء بلا موسم خاصك ضروري دير الشوايه. خويا الكفتة ديالها 100 درهم وربع، والزيت 100 درهم. هذاك الغلمي 90 درهم، ولكن اللي مليح حاجة صغيرة وخاطر خميس طاكات. واحد الحاجة اللي كاينه هنايا في السوق ديال الحدره واللي كاينه في السوق الواحد في الشادمه هي اللحم ديال الجمل كيف ما كتشوفوا. هو هذا الراس ديال الجمل، ها هو كيذبحوا الجمال هنا. داكشي علاش هذا السوق هذا كيتسمى سوق حد الدرا. ها هو عاوتاني هنايا. المهم دابا الاخوان ها هو اللحم خديناه وتلاقينا مع واحد الصديق ديال الصفحة، ها هو المهم غيمشي تا هو يتغدى معنا دابا ضروري. المهم غنمشي نتغدى انا وياه، هذا من المتبعين الاوفياء ديال زازموكس فلوغ. اللي جا لحد ما دار الشوايه بحال ما دار والو، بحال ما زارش. المهم غنمشيو دابا نديرو الشوايه ونقصيوها ان شاء الله، بعد نكملوا الاجواء ديال الموسم ان شاء الله. Voilà دابا تغدينا وحنا رجعنا عاوتاني للموسم باش اننا نصوروا لكم ونقربوكم من الاجواء ديال الموسم. الحاجة اللي ما صورناش قبيلة غادي نصورها دابا. المهم نجيبوا دابا لواحد الدواره هنا نشوفوا واش كاين شي جديد ولا والو، من بعد غنمشيو فين؟ غنمشيو للبلاصه ديال بوريضه باش اننا نصوروا لكم الاجواء كيفاش دايرة تما. ها مول قال لي خاصها الفلوس، الا لقيتو شي طريف راه القضية واقفة شوية. يلا جمعوا راسكم معنا. هذا هو مول القرية. زين ها هي ها هي القرية. القليه راه القضية ماشي هي هذه. هاي هاي ها هاي بارك بارك بارك. هذا هو هذا هو. بسم الله. المهم كاين واحد السيد، المهم كاين واحد السيد هنا كيبيع العسل الحر، ندوق هذا العسل هذا. قلت ليه الصراحة نصور، قال لي مسكين هاك دوق. 400 ريال لتر والمليح. شحال؟ 400. والله يرقى. ها هو السيد قال لك دوق كيحسب لنا واش حر. 400 والمليح. المليح السيد من الخير البرية. بدو عندي من السيد الصباح. ولا بغيتي دير الحل 8000 ريال. بدو عندي من السيد نفطروا به. والله الا اكبر شمس العشية وقعت لنا هي دابا كنحسب لنا واش حر. قالنا لكم ذوقوا كيبان لك كثار هي العسل هنا. قال لي غير 20 درهم اللتر. دابا هذا غير ديال دابا هذا غير ديال السكر هذا. والله الا كيحسب لنا واش حر الساعة صدق غير ديال السكر. ها هو المهم ولا خاصو العسل. عندك عسل حر؟ ها؟ قال لكم هذا ديال العلف خارج من كرش النحل، ولكن حنا حسب لنا واش حر. حتى قال لي 20 درهم اللتر، ولكن قال لك الحر ديال 8000 ريال اللتر. Voilà دابا غيخصنا نمشيو للبلاصه ديال الطبوريده باش نصوروا لكم الاجواء تما ديال الطبوريده كيفاش دايرة، لانه الصراحة اتصلوا بيا بزاف ديال الاصدقاء قال لي راه القضية زاهيه تما في البلاصة ديال الطبوريده. المهم نمشيو نشوفوا بعينينا ونصوروا لكم الاجواء تما في البلاصة ديال الطبوريده واش بصح زاهيه ولا ما زاهياش. اما دابا تلقاو واحد disque هنا في المحرك واعر بالرجوله، شميت ريحه البارود تفاجات خاطري. عزيز عليا ال disque هذا بالرجوله لانه عنده واحد الارتباط بالخيل داكشي. ديك كان داي. احنا دابا في وسط الحرك شوية ولا اما الخير دابا ينطلقوا. الصراحة الاجواء زاهره زعما هضره. المهم ندخلوا لداخل باش نصور لكم الاجواء داخل باش كتسمعوا الصوت ديال وديال الكلسه. ياك مزيان. غتشوفوا معايا هاد اللقطة هادي. عندك تخلي داك الشيء فطير. سي مصطفى الخمري ها هو عطى الانطلاقة ديالو. ما برد. لأن اللي غيكون خط الانطلاقة حاليا هو الممتاز احمد السياح المقدم ابراهيم اباحو. غيز اخويا غيز غيز اسيدي غيز الشتيوي. هذا سعيد شاهين ممثل جماعة خط زكان وتبارك الله على السي رشيد. ومن هنا حتى لسيدي سعيد. سير دير النية ومشي بديت سعيد شاهين السد العروسي وليدات خط زكان. الله الشتيوي ما تحرك. واش حبيب سي حبيب واش حبيب. سير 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 حفظوه وحفظ الصربه ديالو سي سعيد ووليداتو. سي سعيد تبارك الله عليك، الله يحفظك ويجزيك، عطينا المحل ونقول وتبارك الله على بن مامون وتبارك الله على السي عبد الهادي القراع. غيز ولدي غيز وكل الشوك يا مهلو. تبارك الله على السي عبد الله وفي الدور وغنهضروا هي البورديه هكا ديوري. وكل شوك يا المهلوك عباد الله قتلتيني يا فريد ورديغي. ومهمتي على ناس هواره على ناس كدير حكيك ديال مطيشه ولا صنيديقه خلي خالد مرتيني. سير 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 وتبارك الله على العطار احسن عطار في الدار. عطينا المعركة الوردية وتبارك الله عليك. وسلم لي على السليمية احسن عمار. وسلم على الشيخ مبارك ايضا ما نساوش الشيخ مبارك. مفتي جماعة عمامرة. المهم هنا في شرفتنا بالحضور السي هشام. بوريده في حدره تلاقينا عاوتاني مع زهير الفارس ديالنا على الحنشان ديال بالعيد الشاب. المهم تلاقيت معاه في الحنشان. المهم راه تفرجوا تما مزيان في الحنشان تبارك الله، الاجواء كانت واعرة في الحرك ديال بوريده. ها هو اليوم ولكن ما مبورش. السيد تا هو صاحبنا بيركب تا هو عطينا العود يركب عليه يتفرج في هاد نص نهار تاع العشية. البارديه دروك اي واحد يشوف هذا كاملين ياك؟ كاملين، هذا بارديه عمارة، هذا علام، ها هما الاخوان هادو كاملين قال لك بارديه الصوت السكيري. من هنا من هذا المنبر انت تشوف فيه فرجه ديزا فيه، يا سلام. تحية ولاد كزوله. تحية لولاد كزوله اوسيس. المهم واحد الحاجة اللي كتبين لك الشغف الكبير ديال الناس ديال الشياظمه بالتبوريضه هو واحد اللقطة تاعت الانتباه ديالي، كيف ما كتشوفوا راهي الناس كيفاش جالسين في دوك الكاميوات طالعين داك الشجر داكشي باش انهم يتفرجوا في التبوريضه. المهم غنصور لكم هذه اللقطة هذه وتشوفوا كيفاش الناس عايشين الاجواء ديال التبوريضه من فوق الشجر. تعادل مبتي مقدر على بركة الله. خاي هشام، تحية لمولي الماط، تحية خاصة للبيضاوي، بيضاوي خونا متبعينه في القناة ديالو وتدعموه في القناة ديالو اخويا. تحية كاع الدراري ولاد الصويره والسقاله بالاخص. dédicace الناس اللي من القرية وبالسيكو بالخصوص الناس. هذا السي احمد مجوعي ناس حسين. 6 و8 الناس ديال السلا. الناس ديال الرباط، يعقوب المنصور، دوار الحاجة، الزنقة 70. Voilà، كانت هذه الاجواء هنا في الموسم ديال الحدره والاجواء هنا في المحرك ديال التبوريضه. المهم حاولنا نقربوكم من الاجواء هنايا. المهم الاجواء كيف ما قلت لكم كانت هنا زاهيه. المهم كانت الاجواء زوينة، داكشي حاولنا نقربوكم من الاجواء هنايا. المهم باقي غدا ان شاء الله، غدا هو اليوم الاخير في موسم ركراكه، غتكون الاجواء اكثر من هكا وغادي نمشيو نعيشوكم الاجواء ان شاء الله في الموسم ديال ركراكه. هادشي اللي كاين. المهم غدا غتكون الاجواء زاهيه اكثر من هكا، غادي نمشيو نصوروا. الاجواء واعرة واعره، شوف موسم واعر و dédicace هاد عشير هذا، الله يسهل عليك. الله يحفظك. تحية. معكم انا، علاش انا؟ دريوات. تحياتي ولاد البلاد، dédicace اخويا لولاد السقاله ولاد الشبانات فين ما كانوا. الله خويا فاطمة، العشية نشوفوا. المهم كانت هذه الاجواء. غدا ان شاء الله نرجعوا نصوروا لكم الاجواء كاملة ديال الموسم هنايا. اليوم حاولت نقربكم غير من الاجواء الاولية ديال النهار الاول من الموسم ديال الحدره. غدا غادي يكون اليوم الثاني واليوم الاخير من موسم ركراكه، غنحاول نصور لكم الاجواء كاملة ان شاء الله، غتلقاوها في la vidéo. المهم تسناو الفيديو الجاي.